قالت له انا بقرا في الجامعة. بابا ويما موافقين وهي بابا ويما رافضين. واحد النهار قالت له يا ولو كان تروحي لها 8 تمديل غير 5 ملايين يولي يموت عليك. Salut les filles, Azul Flakoua, j'espère que vous allez bien. Donc on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo اللي راح نديرها avec mon mari. Voilà. Donc ça fait longtemps que نتوما تبروبوزيو لي ندير une vidéo challenge و on a choisi une idée راح تعجبكم parce que هي اللي طلبتوها مني le plus. Donc راح نديرها لكم pour changer un peu. على بالكم c'est pas le contenu تاع la chaîne تاعي, mais pourquoi pas de temps en temps ندير لكم هكا حوايج يضحكوا وينحوا على الخاطر. Donc هاد la vidéo راح تكون un mélange entre français, kabyle, arabe. كي نهضر بالقبايليه راح نكتب لكم، راح ندير لكم sous-titrage هنايا باش تفهموا، parce que على بالي ماشي كاع يفهموا قبايليه، هكا pour satisfaire tout le monde. Voilà, donc la vidéo تاع اليوم راح تكون challenge، راح نديرو نكت des blagues واللي يضحك يخلصها. Je sais pas exactement, j'arrive pas à choisir entre اللي يضحك يدير حاجة ولا par exemple نشرب ما ونخليهم في فمي واللي يضحك على بالكم كيفاه. Donc voilà، ما عادش نطول عليكم بزاف. ان شاء الله هاد la vidéo راح تنال اعجابكم ودوكا راح نبداو. T'es prêt? Voilà, donc خليكم معايا. Voilà, donc on a tout ce qu'il faut. Voilà, donc راح نبداو. انا غادي commencer نكا يدير une blague ما عرفتش. OK, voilà, donc راح نبدا la blague نتاعي انا. نتصبر على رايك. Voilà, donc واش تسقموشي. C'est bon? قالك مرة واحد المرأة عندها دراري، تزوجت براجل عنده دراري وزادو جابو دراري. واحد النهار قتلو واحد المرأة عندها دراري وتزوجت براجل زميرات فايمانيو. قالك واحد المرأة عندها دراري تزوجت براجل عنده دراري وزادو جابو دراري. واحد النهار قتلو يا راجل جري ولادي ولادك راهم يضربوا. مرار نبقى واش لا لا ما تقول تصدق يا حزن دخل. لا راح d'accord, la prochaine fois معليش. OK يا مع بالكم والله غير بالسيف c'est grave. على بالي بلي راح تكون la catastrophe هاد la vidéo. راح تاكيا ساعة شطوح ال dialecte ني égyptien alors متي دغرا ال dialecte نس. OK attends وقبل نسواد بزعل. راح d'accord parce que تتصل في la blague نيتي تحكي ذاك انتورا تفهمك ميتا ساعة شطوح لاكسي مصرية. نين واحد مسطول تعرف على وحدة مصرية، قال لها واش ديري في حياتك؟ قالت له انا بقرا في الجامعة. قالت له انا بقرا في الجامعة وانت؟ نيس انا بقرا في الجامعة وانت؟ نيس متشرفين انا ثور في سومطراك. C'est bon. قال لك طفل خارج. قال لك طفل خارج يجوز امتحان، هو وخارج قال له باباه اذا ما خدمتش مليح ماك وليدي ماني باباك. بعد الامتحان الاب: واش ولدي واش درت فيها؟ الابن: تسمح لي شيخ، شكون انت؟ بعد الامتحان الاب: واش وليدي واش درت فيها؟ الابن: اسمح لي الشيخ، شكون انت؟ عطو نعاودها. طفل راح يجوز امتحان، هو وخارج قال له باباه اذا ما خدمتش مليح في الامتحان ماك ولدي ماني باباك. بعد الامتحان الاب: واش ولدي واش درت فيها؟ الابن: اسمح لي الشيخ، شكون انت؟ فهمت non mais تصل مليح صلصيت شويه كان parce que فهمت un petit peu retard. هيا. C'est bon. هنا أصعب شعور في الدنيا لما تشعل التلفزيون، طفي ضوء، تدخل في فراشك ومن بعد تلقى télécommande فوق التليفون. مزطول كان عنده rendez-vous مع الطبيب، عيط له قال له اسمح لي ما نقدرش نجي راني مريض. صبر زعما. Si تاكيد بصح تقراليست. داكلاك كي بريفا متي تخمر. ما تخمر دا. خاطيش كيف هكري. كي دا سوا. Bon، واحد العجوزة كانت معزومة على عرس، راحت وخذت معاها فازلين نيفيا وكريم مرطب. سألوها علاش، قالت لهم ما نعرف، هم كاتبين على البطاقة أم محمد وكريماتها. C'est tout faire. Notre famille, quelque chose comme ça. كي دي تقولي فازلين. كريماتها. C'est cher. C'est des gars في بلاصهم quelque chose. قالك مزطول مشى يخطب، لما رجع لصحابو سألوه ما هي النتيجة، قال لهم تعادل 3-3. قال له كيفاش هذه التعادل؟ قال له انا وبابا ويما موافقين وهي وبابا ويما رافضين. فقلت قبيضة يتفيق. انا وبابا ويما موافقين، هي بابا ويما رافضين. هيا. C'est bon؟ Bon، يعني كاين واحد يحب السكارة، يحب السكارة تاع الصح. واحد الخطرات كانت توجعو ضرسو، راح لل dentiste باش voilà، راح لل dentiste وقال لل dentiste نحي جدهم كامل وخليها غير هي كي الكلبة. تمام بسكايا فهمت؟ Ça va. Ça va. Ça va. تفضي ماليو. Parce que تصاير لا parce que تفضي مالي. Non, parce que ça fait longtemps صنعت. D'accord. كنت نعرفها déjà. لقى جديد. قال لك واحد راجل يحب المشاكل. خطره مرتو مسحت الغبار اللي كان في الطابله، كي جا قالها وين راه الغبار اللي كان هنا؟ قال له مسحته واش دير بيه؟ قال لها كنت كاتب فيه ال numéro تاع صاحبي. OK c'est bon. سنغت déjà, c'est pour ça. OK. Mais quand même تصلصاي toujours. Mais pas pour la boue parce que اذا نتصل في الحوايج c'est la première fois تنسى. OK صافي غندخل مع تاكيني c'est bon صوير. قال لك مسطول يجري في الدار وصدم ودخل على يماه، قالت له العمل لي يعميك ما شفتنيش؟ قال لي يماه شايفك بصح ولا ما على باليش وين. دايرة لا فهمت. OK ça va خرجوا شويه mais bon c'est bon. C'est OK c'est bon. مسطول عيط للشرطه في الفجر، قال لهم اجروا الحاله راهي مخلطه هنا، كاين الدبزه والدعوه بالسلاح والمواس، كاين زوج ميتين. قال له الشرطه وين؟ مدلي l'adresse. قال له المسطول في MBC Action. OK صعبت. OK قال لك enfin قال لك كاين بنات تروح عند الشوافه تعطي لها 10 ملايين وتقول لها بغيت عثمان يولي يحبني، يا ولو كان تروحي لعثمان وتمدي له غير 5 ملايين يولي يموت عليك. كي فكرتي داك والله يا والله سيد صح تفك 10 مليون يلعب داك تفكني عثمان ماشي كذا حملها تحمل. Ah oui, c'est mon tour là. J'espère que parce que حكي راك تديك فيو قالك مسطول راح للدكتور يشكي انه كل ما يرقد يحلم بالقطط يلعبوا الكرة. زعما مسطول راح للدكتور يشكي انه كل ما يرقد يحلم بالقطط يلعبوا الكرة. قالوا الدكتور ما انا ما ترقدش يومين. قالوا المسطول ما قدرش على خاطر هذا ولا finale. يترقو غير مشاش تلعب البالون، الناس طبيب الناس قيم يومين وكنارة الناس زعما غير الناس كي la finale. J'ai fait tout cet effort بعد ديما دعوة دعوة خير. أستاذ يسقسي مسطول ما الدليل على أن الجزر يقوي البصر؟ مسطول كاش نهار شفت أرنب داير نظر. دايرين ساعة. Voilà حبيباتي، هذه هي la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله تزيد تعجبكم، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما عرفتش exactement واش يعجبكم في هاد les vidéos parce que كيما قلت لكم مع الاول c'est pas le contenu تاع la chaîne تاعي، mais comme بزاف منكم طلبتوها درتها لكم. Voilà j'espère la vidéo عجبتكم وتكونوا استمتعتوا شويه شويه parce que les blagues على بالي peut-être تعرفوهم منا. Donc voilà نتلاقاو في فيديو جديد عن قريب ان شاء الله، اللي هي routine. Vive les routines. Voilà اللي كادنا. ميرسي صحيت خدمة un grand effort باش تبدا بالسيف الكاميرا، بالسيف باش قبل يخرج معايا في الكاميرا parce que حشوم بزاف هو زعما. Donc على بالكم عندي presque une semaine وانا نقول له روح نفيلميو هاد la vidéo، روح خاطر يقول لي ايه ومن بعد يقول لي لا لا لا، خاطر يقول لي ايه وخاطر لا لا. Donc après j'ai réussi قنعتو باش يخرج معايا ويدير هاد ال challenge parce que على بالو بلي ما نقدرش ندير وحدي، لازم يكون معايا. Sinon voilà j'espère que هاد la vidéo تكون عجبتكم. ما تنساوش تخلوا لي رايكم في les commentaires وتقولوا لي اذا حبيتو نزيد لكم un autre challenge و like للفيديو و bye bye، حبكم bye bye.